عليكم قلب اللوز sur les normes. Les commentaires قلب البيضون. شوية عسل شوية مواد البناء وهي خارجه الشميه تاع الاخت الكريمة. حجر اللوز كاين توصيل غزة، كاين توصيل المقبرة خويا. شحال راهو يدير ال brique خويا. الحجر اللي بناو به الاهرامات. هذه معلومة جديدة، اهرامات بناوهم بقلب اللوز بقلب الحجر. وين جاي المحل باش ما نجوش. قلب اللوز. قلت راكم تحسبوا الميطره تاع ال plateforme. maçon كاريبي يخدم في قلب اللوز. يخدم براش كلو. قلب ال ciment. واش من ciment خدمت بها؟ بسبوسة الحاج درويش تاكلها وان شاء الله تعيش.